السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا بيكم زملائنا الأعزاء. أخباركم إيه؟ تمام؟ في يوم من أيام سنة 96 97، يعني كان في بدايات شغلي كده في مجال الهيدروليك، ومع نزولي إلى العملاء وبداية تعريفي بنفسي وبعدين تعريفي بإيه هي الشركة اللي أنا شغال فيها، جه يوم رحت في مطابع أخبار اليوم اللي هي في الجلاء، يعني في وسط القاهرة كده، للي يعني مش عارف المكان بالظبط فيه. ودخلت وقابلت مهندس الصيانة بنفس السيناريو، قدمت نفسي وقدمت له ايه المنتجات اللي احنا بنشتغل فيها وبنقدمها كخدمة للعملاء. لقيته بيقول لي طب كويس عظيم جدا، ده احنا يعني كنا مستنيين حد يكون بتاع هيدروليك يجيلنا علشان عندنا مشكلة معينة في مضخة من المضخات. طبعا انا فرحت وقلت الحمد لله بقى لقينا بيعة والاشياء هتبقى معدن بقى، وعشان ناخد العمولة بتاعتها والشغلانة دي، وبعدين انزل يا ريس اشوف الطرمبة. طبعا الطبيعي او التقليدي ان لو لقيت الطرمبة من نفس طراز الشركة اللي انا شغال فيها اللي هي كانت شركة ريكس روس، يبقى خير وبركة، يبقى ده انا هاخد الكود على طول واروح الشركة اجيب له عرض سعر بالطرمبة نفسها بالظبط. اما لو كانت الطرمبة من ماركة بديلة من طراز تاني من شركة تانية، بوش، باركر، ايتون، ديكرز، اي ماركة اخرى من ماركات الشركات المصنعة، فانا برضو هاخد الكود بتاعها وادور على الكتالوج بتاعها واطلع المواصفات، وبعدين اروح عايد تاني اطلع المواصفات بتاعة كتالوج شركتنا اللي احنا بنورد ليه، واقدم للعميل عرض سعر بالطرمبة البديلة، اقول له هي كذا مع كتالوج الطرمبه الاصليه. لازم تعمل كده، هتقول له البيانات بتاعت الطرمبه الاصليه بتاعت حضرتك اهي، والبيانات بتاعت الطرمبه البديله هي دي، فاذا حضرتك ادرس وهتلاقي الاتنين زي بعضهم. حلو قوي الكلام ده. يلا بقى ننزل ونشوف بقى فين الطرمبه ديت، انا مستعجل عايز اشوف بقى يعني فين الطراز بقى عشان انقله. ولكن تأتي الرياح بما لم تشتهي السفن. انزل يا ريس الاقي لك الراجل بيوريهاني في الورشة تحت، امسكها يمين شمال اقلبها ان الاقي اي معلم على جتة ابوها، طب حتى اي حاجة، طب حاجة بتقول نيم بليه، طب محفورة، طب امسح يا ابني ادعك انضف فيها، مفيش اي حاجة. يا باشمهندس دي ايه نظامها دي؟ ده هي دي الطلمبة للأسف اللي عندنا ومعليهاش بيانات عشان نعرف نجيب زيها. قلت له خلاص عموما برضو محلولة، حضرتك هاخد الطلمبة معايا وهوديها الشركة، ويعني نقعد بقى نشوف ايه المناسب ليها وكده. حلو الكلام؟ لا مش حلو. قال لي لا ما ينفعش تخرج بره لان دي عهده، واصل ما ينفعش واخرجها طبعا انا هنا في مشكله او في ورطه، انا عايز اعمل ايه؟ اصلا انا مش عارف هعمل فيها ايه، يعني مش عارف هعمل ايه. فانا هروح بقى اسال في الشركه هناك يدوروا لي على بديل ليها، يدور لي على حاجه تنفع مكانها، ولا يشوفوا امها حل او صرفه، انا مش عارف اصلا اتصرف فيها. فالمهم الراجل قال لي لا، اي بيانات انت عايزها تحت امرك هنا. طبعا انا بدات بقى ايه، لابس بدله وجرافطه بقى وبمثل بقى شركه كبيره بقى، الاقيه يروح قافل لي السكه دي ويقول لي يا باشمهندس اي حاجه انت عايزها، ولا راح نادي لي واحد تعالى مع الباشمهندس اللي هو عايزه توفره له، عندك الورشه والمنجله واعمل اللي انت عايز، مفاتيح اللي انت عايز، وما تمدش ايدك في حاجه، هو اللي انت عايزه بس قشر له كده هو هينفذه لك. طبعا انا اسقط في يدي، انا اصلا مش عارف افكها الاقي في ايه جوه، لسه العمليه جديده ولسه يعني عايز اظبط نفسي مظبوط. فبقت ايه اللي مقرفه دي اللي هتخنقني، ما بلاها يا عم، طب خليها، طب اجيب لك حد كبير يشوفها. ما فيش، الراجل بقى ايه يعني خلاص وثق فيا وقال لي خد بقى ادي الطلمبه اهي. طبعا قعدت افكك في الطلمبه حته حته واخد مقاساتها، وفي هذه اللحظة مش عايز أقول لكم اكتشفت اكتشاف رائع، يعني بصراحة كنت هسجله في بحث كده علمي. عارفين إيه هو؟ إني عرفت سبب إن ليه الطلمبة الترسية بقى اسمها الطلمبة الترسية، لأن لما فكيت لقيت جوه تروس. تخيلوا، دي كانت أول مرة
اصلا اربط انه الطلمبه الترسيه عشان هي فيها تروس. ادي معلومه يعني حبيت اقولها لكم بس عشان اعرفكم يعني الخبره برضو لها عامل يعني. ده لسه الكبيره بقى، مش عايز اقول لكم بقى الطلمبه الريشيه ليه اسمها ريشيه ولا البستميه ليه اسمها بستميه، فانتوا بقى استنتجوها بنفسكم يعني. مش معقوله يعني هديكم كل المجهودي وابحاثي اللي انا وصلت اليها يعني، فدي بقى هسيبها لكم. المهم يا ريس ابتديت اخد المقاسات بتاعت كل حاجه في الطلمبه، نفك حته حته، الحوض بتاعها، المسامير، الابعاد، مش عارف فتحه الدخول الخروج، فتحه الزور من جوه، المناطق التثبيت. خلصت كل حاجه بقى مش عارف اعمل ايه تاني، فقلت للواد خلاص يا ابني قفلها. لقيته بيقول لي طب والحتتين دول بقول له ايه ده؟ قال لي ده التروس بتاعتها. قلت له والله هو ليهم لازمه؟ هاتهم يلا بالمره. رحت واخد بقى الابعاد بتاعتهم على قد ما قدرت كده، وقلت يلا ينفعوا يمكن ولا حاجه. طبعا اما رحت الشركه اكتشفت ان هم دول اهم حاجه اصلا من اللي انا كنت واخده ده كله يعني. طبعا بقى في الشركه عرفنا ازاي بقى فكيت، وعرفت الدنيا بتمشي ازاي والمقاسات وايه البديل والكلام ده كله. القصة دي ليه بحكيها لكم بقى؟ عشان الزملاء الجداد اللي هيشتغلوا في هذا المجال ازاي يخرجوا من مطب زي ده لما يقعوا في هذه المشكلة، اللي هي ايه؟ ازاي ان انا اطلع بيانات كاملة للمضخة لما يكون ما عنديش اي مواصفات عليها خالص، ولا نيم بليت ولا اي اسم ولا كتالوج شركة ولا ليها مثلا رسمة في ريفرنس او في كتالوج. فازاي اطلع البيانات الكاملة بتاعتها وهي معدومة المواصفات؟ طيب خلينا نمشي بالترتيب كده بخطوات، لو انا عندي معلومة اعمل ايه ولو ما عنديش المعلومة هعمل ايه. بداية انك بتاخد النيم بليت اللي على الطلمبة، وليكن مثلا مضخة زي كده، مضخة زي كده بيبقى عليها مثلا نيم بليت بيتكتب فيه اسم الشركة، او زي الامثلة اللي ظاهرة قدام حضرتك دي، فهذه امثلة لمضخات باشكال مختلفة وده النيم بليت اللي عليه. فهذا النيم بليت اللي عليها هو ده اللي بيحدد المواصفة بتاعتها. فبتعمل ايه حضرتك؟ بتروح رايح على الكتالوج بتاع هذه الطلمبة تطلع مواصفاته. لما بتطلع المواصفات الكاملة بتاعته بتقدر تعرف خصائص هذه المضخة ايه هي ونوعها والحجم الهندسي بتاعها والضغوط والسرعات والفتحات السحب والطرد وعمودها قد ايه وفلانشة الزور، وكل الحاجات دي بتقدر تعرفها كاملة عن هذه المضخة. طيب ده زمان كان مفيش نت، فكنت بتستخدم كتالوجات الشركات، ولازم كان كل ما كان عندك ريفرنس من الكتالوجات كل ما كان قوتك في انك تقدر تبيع وتعمل بدائل للمضخات اللي موجودة تبقى افضل. طيب الخطوة التانية، حاليا بقى في انترنت والمسألة مش محتاجة اصلا انك يبقى عندك ورقة واحدة فيها كتالوج، ده انت خلاص بتاخد الكود بتاع المضخة وتدخل بيه على النت، مجرد ما تكتبه هتلاقي مواصفات المضخة بقت ظاهرة لحضرتك كاملة. طيب لحد كده وعرفنا الخطوة دي. طب ماذا لو كان ما عندكش بيانات على المضخة وعايز تعرف المواصفات بتاعتها؟ ايه اهم مواصفة انت عايز تعرفها؟ انت عايز تعرف الحجم الهندسي بتاع هذه المضخة. لو المضخة راكبة على المعدة ومش مفكوكة هتضطر تعمل حاجة بسيطة. ممكن انا بدي لك حلول ازاي توصل للمواصفات بتاعت هذه المضخة. بداية المضخة لها فتحتين، اي مضخة في الغالب هيبقى لها فتحتين، فتحة للسحب جاية من التانك وفتحة للطرد رايحة للدايرة او للسيستم. هتسيب فتحة السحب زي ما هي وتجيب فتحة الطرد وتروح واخدها كده من الخرطوم بتاعها وتمسك هذا الخرطوم وتبدأ تحط الفلو اللي هيطلع منه على جردل او جيركن معروف المقاس بتاعه، وليكن هذا الجيركن مثلا اللي هو جيركن ال20 لتر ال5 جالون اللي هو حوالي 20 لتر تقريبا. تشوف والله هو مثلا ادي عند 10، ادي عند 15، ادي عند 20، وتبدا باستخدام ستوب ووتش تشغل البامب الى ان تصل الى مده 1 دقيقه. فاذا وصلت لدقيقه تروح مبطأ او قافل، وبعدين تبص على الكمية اللي اتملت. على سبيل المثال وجدت انها وقفت تقريبا في حدود ال 15 لتر بالمينت، يبقى هتقول دول 15 لتر قطعوا زمن قدره قد ايه؟ 1 لتر. يبقى بقى عندك اول حاجة الكيو، يبقى الكيو تساوي 15 لتر بالمينت. هذا الكيو بيساوي ايه؟ بيساوي الحجم الهندسي لهذه المضخة اللي هو الجيومتريك فوليوم او الفي جي بتاعها مضروبا في عدد لفات محرك الكهرباء. طب محرك الكهرباء اجيبه منين؟
بسيطة. حضرتك خش كده على المحرك، صور كده النيم بليد بتاعه، وهتلاقي من ضمن المواصفات بتاعته حاجة زي ما انت شايف كده اسمها ال RPM او سرعة الدوران بتاعته. مع سرعة الدوران بتاعته اللي هي وليكن 1500، بص بقى المعادلة هتبقى كالآتي: الكيو اللي هو الفلو ريت أو معدل التدفق يساوي الحجم الهندسي مضروبا في عدد لفات المحرك اللي هو 1500 على 1000 عشان يطلع لك الناتج لتر بير مينيت. في الحالة دي هتحط الشكل اللي ظاهر قدامك ده في المعادلة: ال 15 لتر بير مينيت يساوي الفي جي المجهولة اللي انت مش عارفها مضروبة في 1500 على 1000، يبقى هيطلع لك الفي جي لوحدها. لما تنزل بقى بالشكل الثاني تظهر لك ان الفي جي تساوي 15 في 1000 على 1500، يطلع الناتج حوالي 10 سي سي. إذا هو ده الحجم الهندسي لهذه المضخة. هذه التجربة صالحة انك تجربها مع اي مضخة، بس للأسف هذه التجربة لن تعطيك بيان هذه الطلمبة ترسية ولا ريشية ولا بستمية ولا ايه نوعها بالظبط، لكنها بتقرب لك المسافة بشكل كبير قوي. عرفت الحجم الهندسي، عرفت فتحات السحب والطرد بتاعتها، عرفت يعني شكل، مش هتعرف شكل العمود لو هي راكبة، ولا هتعرف شكل الفلانشة بتاعتها هي ايه. في الحالة دي هتضطر تجيب اقرب حاجة ليها، وانت هتتعهد للمهندس اللي انت هتبيع له الطلمبة بانك انت مسؤول عن عملية التعديلات اللازمة لهذه المضخة. لو العملية مستعصية انك انت ما تفكش او تربط حاجة في هذه الطلمبة. طيب ماذا لو الطلمبة مرمية بره على الترابيزة؟ وهي دي بقى الحالة اللي انا شفتها او اللي هي كانت قدامي، وهي لو واقفة لا انت عارف تدورها ولا تشغلها بموتور ولا انت عارف تعمل فيها اي حاجة. في هذه الحالة بقى مضطر انك تعمل ايه؟ الخطوة الصعبة وهي عملية الجراحة. هنشق بقى قلب المريض ونفتح ونغوص ونشوف جوه في ايه. في البداية خالص وانا معايا المضخة، قبل ما افتح اي حاجة فيها اخد البيانات المتاحة ليا في الظاهر او البيانات الظاهرية اللي مفتوحة لي. على سبيل المثال باخد الفتحات بتاعت السحب والطرد الناحية التانية، باخد القطر بتاع العمود اشوفه عدل بخابور يعني، او بلايند او مشرشر او تيبرد يعني مسلوب حسب نوع العمود ايه. بشوف الفتحة دي مهمة برضو اسمها فتحة الوش او الزور، زي ما انت شايف الطلمبة ديت تختلف عن المضخة ديت اهي، تختلف عنها في فتحة الزور. إذا كل مضخة لها شكل في تثبيتها على الكوبلينج بتاعها اللي راكبه عليه. طيب خلصت البيانات الأساسية اللي احنا اتفقنا عليها، هبدأ أقيس التروس. هقيس ترس واحد فقط من الترسين اللي انت شايفهم قدامك دول، ومن هذا الترس هقدر اطلع بيانات الحجم الهندسي لهذه المضخة. طيب بعد ما جبت الحجم الهندسي يبقى كده ايه المطلوب؟ ولا حاجة، خلاص انت جبت مقاس الترس وجبت بعدها الحجم الهندسي جيومتريك فوليوم بتاع هذه المضخة. يبقى مش مطلوب من حضرتك حاجة اكتر من انك ترجع تقفلها تاني وترجع الطلمبة كما كانت، ثم تبدأ بعد كده تاخد انت بقى هذه البيانات وترجع بيها على الشركة بتاعت حضرتك، تدور على ازاي تحسب بقى الحجم الهندسي من اخذك لبيانات الترس اللي انت خدته، المواصفات بتاعته شكلها ايه، ثم تطلع بقى من قطر الفتحات السحب والطرد وفتحة الزور والعمود والكلام ده كله، تقدر تطلع منها مواصفات الطلمبة بتاعتك. ايه رأيكم ناخدكم في رحلة عملية عشان نشوف ازاي هنقدر نعرف البيانات اللي احنا عايزينها ازاي بتتم وتتنفذ ازاي. واول تول لازم تبقى معاك وتبقى عارف استخدامها ازاي هي البوكليس، القدمة ذات الورانية. ايه ده؟ مالك تنحت ليه كده؟ في واحد تنح ورا اهو. انت ايه مش عارف الكلمة دي؟ ايوه، واحد بيقول لي مش سامع، ما سمعش البوكليس ده قبل كده. كمان واحد تاني بيقول لي ده انا كنت بسمعه الناس في الورش بيستخدموه عشان مش عارف يقيسوا بيه، صح كده؟ امال حضرتك بقى مهندس ايه ان شاء الله؟ تعالى لي هنا، تعالى هنا.
ده ألف ب لازم تبقى عارف شغلك في الورشة بتشتغل بيه ازاي. هو البوكليس. امال هتقيس مقاسات أقطار أعمدة، هتقيس أي حاجة، أبعاد حاجة، منتج بعد ما اتعمل على مخرطة ولا فريزة، هتقيس ازاي الأبعاد بتاعته. طيب عموما عديها زي بعض. خلينا قبل ما نبدأ في الطلمبة ناخد نبذة كده سريعة للي مش عارف ازاي يقيس بالبوكليس ويستخدمه استخداما صحيحا. يلا. البوكليس او القدمة ذات الورانية او الكاليبر اللي بيسموها زمايلنا في الخليج، هي اصلا اسمها فيرنر كاليبر على اسم عالم فرنسي كان هو اول واحد اخترعها في منتصف القرن ال19. اسمها فيرنر، ساعات يسموها فيرنر او يسموها كاليبر او يسموها القدمة ذات الورانية او القدمة وخلاص. الورانية هي الجزء اللي تحت. القياس فيها بيتم ازاي؟ في البداية ده الشكل بتاع البوكليس بنجيبه، ده من شركة ياباني اسمها ميتو توي، شركة يابانية معروفة جدا وعالمية يعني في مجال أجهزة القياس. فلها البوكليس بالمنظر ده، بيتكون من جزئين وفي جزء ثالث في الخلف بقياس الأعماق. لكن أنا يهمني دلوقتي الجزئين الأساسيين دول اللي هم بتشتغل بيهم في عملية القياس. بيبقى القياسات بتتم إزاي؟ الجزء اللي تحت الزيرو بتاعه لما يقف عند رقم يبقى هو ده القراية بالظبط. يعني على سبيل المثال لو أنا جيت فتحت البوكليس كده مثلا أهي، القراية دي كام؟ طبعا مش هتبان هنا ولا لو هقعد أقربها، فأنا عملتها لك وصورتها جاهزة لحضرتك. فالقراية اللي ظاهرة قدامك كام؟ ايوه 20. ليه 20؟ عشان الصفر اللي من تحت بيشاور على ال20 ومنطبق عليه تمام. خلاص كده. خلينا ناخد قرايه تانية للتاكيد. القرايه التانية دي كام؟ ايوه. واحد بيقول لي مش باينه. لا عد كويس، انا مقربها لك كويس قوي. يبقى كده باينه كام؟ 25. برافو عليك، 100 100. طب الصوره التانية اللي بعدها دي كام؟ ايوه برافو عليك. 10. بس انت حاسس عايز تقول وحاجة مش كده؟ الصفر الاساسي مش منطبق قوي على ال10، فيبقى منطبق على ايه؟ بمشي بقى مع التدريج الاسفل. هو ده بقى درجة الدقة بتاعت هذه القدمة. الدقة بتاعتها بتبقى عبارة عن ايه؟ من الاخر لو لقيت التدريج اللي تحت 10 اجزاء يبقى معناها ان هو خد 1 ملي قسمه الى 10 اجزاء. يبقى دقة هذه القدمة كام؟ 1/10. لو لقيت الواحد ملي مقسمه إلى 20 جزء يبقى دقة هذه القدمة قد إيه؟ 1/20. زي ما هو ظاهر لهذه القدمة هيبان لك هنا دلوقتي اللي هي 1/20 يعني 5/100. ثم بعد كده لو قسموا بقى الواحد ملي إلى 50 يبقى 1/50. دي الدقة بتاعتها يعني تجيب 2/100. وده أقصى حاجة في البوكليس يقدر يجيبه. لو عايز دقة أكتر من كده تدخل بقى على حاجة اسمها الميكروميتر، وده بقى يبدأ القياسات بتاعته لحد 1/1000 وهكذا. خلاص. فبالتالي نرجع للصورة بتاعتنا التالية. بص كده، احنا كنا واقفين عند بعد 10 بحتة. الحتة هنا قد ايه؟ بص كده. ايوه. ايه اقرب تدريج مقابل ليه ومنطبق عليه بالظبط؟ ايوه برافو عليك، هو عند ال5. يبقى اقول 10.5. تمام كده. طيب برافو عليك. ناخد قرايه تانية. يلا. كام هنا القرايه دي؟ ايوه 10. بص كويس، اوعى تقول لي ونص. بص كويس، بص كده، مزحزحه شويه عن النص، هي قريبه من 6/10. ايوه برافو عليك. يبقى هي 10.6 مش ونص. جبت اقرب تدريج مطابق وحطيته وبصيت عليه لقيته مطابق عند ال6، يبقى هي ال10 الصحيحه بلس ال6/10 دول. خلاص. يلا اخر حاجة بقى عشان برضو نأكد المعلومة بتاعت الدقة قد ايه. شايف الصورة اللي قدامك دي؟ ايوه. كام؟ برافو عليك، هي 20. يبقى بعد ال20 بعد على طول، يعني الصفر عدى ال20 اعد اول حاجة اقول 20. طب وايه تاني؟ هو جاي عند ال5 بالظبط. يبقى لو كان عند ال5 بالظبط كنت هقول 20.5. بس هو بص معدي ازاي بعدها بحتة كمان. يبقى الحتة دي هي ايه؟ واقفة عند النص التاني، يعني ما بين ال5 وال6. يبقى الحتة اللي في النص ديت تبقى كأنها 55 من 100. عشان كده
اخر قرايته يجيب الحد ال5%، هي دي درجة الدقة بتاعة هذا البوكليس. يبقى القراية اللي باينة قدام حضرتك هي 20 و55%، وهكذا بقى حضرتك ممكن تتعود عليها، وهتلاقي مواقع كتيرة بتشرحها، بس انا اديتك نبذة سريعة عن ازاي استخدامها. بالمناسبة صحيح ايضا بيوجد فيه تدريج من اعلى فوق اللي هو بالبوصة، وللأسف برضو كثير من المهندسين والزملاء الاعزاء والناس اللي شغالين في الورش ما بيبقوش عارف التدريج اللي فوق فبيعديها. ببساطة شديدة قوي، شايف القراية اللي فوق ديت متقسمة إلى أربعات كده وبعدين واحد صحيح. الواحد ده من الآخر هو 1 بوصة بس كده، اللي هو 1 إنش، واللي يقابل في المتري النظام المتري 25.4. خلاص، تعال بص كده للقراية بتاعته. الرقم اللي عليه البوكليس دلوقتي اللي أنا فاتحه على كده على قيمة معينة أهي ظاهرة قدامك كام؟ ايوه 1 بوصة. تمام، ال1 بوصة ده بقى بيقسمه الى 16 جزء. خلاص، وهنا برضو بيعمل نفس الحركة، بيقسم ال1 بوصة الى 16 جزء، ويجي يقسم جزء من ال16 دول الى 8 اجزاء، اللي هم الاجزاء اللي فوق ديت اللي انت شايفها دي. يبقى كأن دقة هذا البوكليس قد ايه؟ هو كمان 1 على 16 في 1 على 8، اضرب الاثنين في بعض يبقى 1 على 128. يبقى الدقة بتاعته 1 على 128 من هذه البوصة. تمام كده؟ تعالى بقى اقرا لي الرقم اللي جاي ده. ايوه اهو انا فتحته كده على قيمة، ها اهي باينة قدامك، انا مكبرها لك. كام القراية دي؟ المؤشر العالي اللي فوق هو ده بقى اللي بص عليه. المؤشر العلوي جاي على كام؟ واقف على كام؟ على 8 أجزاء من ال16 جزء كلهم بتوع البوصة. يبقى هي 8 على 16، و8 على 16 لو اختصرتها يبقى على 8 فيها ال1 على 16 فيها ال2، يبقى 1 على 2 يعني نص بوصة. يبقى هو ده النص بوصة. يلا القراية اللي بعدها. أيوه بص كده، لو عديت بالظبط هتلاقينا بعد ال 12 في 13 14، يبقى هو واقف عند ال 14. يبقى 14 على كام؟ 14 على 16 او 14 من 16. حلو كده، يبقى 14 من 16 دي اللي هي كام؟ لو انا قسمتهم على برضو السبعة، لو قسمتهم على الاثنين يبقى فيها 7 على 8، يبقى 7 تتمان. يبقى دي الفتحة بتاعتها، يبقى دي الفتحة التانية بتاعتها 7 تتمان. يبقى هنا عرفت ازاي تقرا بالبوصة وازاي تقرا بالسنتي. يلا اخر حاجة كده، هفتحه على قيمة اهي واثبته هنا كده مثلا اهي، بس طبعا برضو هتبان لك هنا اهي كام دي القراية دي. يلا ايوه برافو عليك، انت عايز تقول 17 على 16 صح؟ هي فعلا كده صح، بس ما بقولهاش 17 على 16 ولا 18 على 16، هقول 1 صحيح لان هو ال 17 فيها 16 على 16، يبقى بقت 1 بوصة صحيح و1 على 16، يبقى 1 و1 على 16، وهكذا بقى تمشي كل التدريج بتاع البوصة والملي. بعد ما خلصنا استخدام البوكليس وازاي نعرف نقيسه سواء بالبوصة او بالملي، تعالوا بقى ناخد الطلمبة اللي احنا بنتكلم عنها ونشوف القياسات بتاعتنا هتتم ازاي. اول حاجة بالنسبة للطلمبة زي ما اتفقنا وهي مقفولة لسه، ببدأ اقيس اول حاجة كده الفتحة بتاعة الزور دي، اشوفها كام، بقوم فاتح البوكليس عليها، باجي امسك المضخة من هنا كده واروح حاطط البوكليس الفتح الفكين بتوعه كده واقيس الفتحة الخارجية بتاعتها. القيمة بتاعتها اهي ظاهرة قدامك. طيب الخطوة التانية بجيب قياسات القيم بتاعت الفتحات دي، يبقى دي فتحة السحب بحط العمود بتاعها، ودي وليكن تجيبها بالملي وتجيبها بالبوصة عشان تقدر تعرف تقارن الاتنين بالظبط. خلاص، لان بعض الطلمبات بيدي لك المقاس القلاووز بالبوصة ما يدوهلكش بالملي. فجبنا فتحة السحب وليكن طلعت الفتحة زي ما انت شايف القرايه دي. ايوه كام بقى؟ لسه واخدينها حالا، انا واخد مديها لك عشان تتدرب عليه. 1 و1 17 على 16 اللي هي 1 على 16. تمام، اخد الفتحه الثانيه اللي هي بتاعه الطرد اهي، وبرده هحط البوكليس بهذه الطريقه كده اهي، هنا كده كده على النقط دي اهي. خلاص، وابدا اشوف القياس بتاعها يطلع كام بالبوصه برضه، فيطلع حوالي 7 أتمان اللي هي 14 على 16. حلو الكلام، حلو الكلام. هتشوف العمود وتعد كام سنة برضو بسيطة ما فيهاش مشكلة،
نتبقى لنا الجزء الأهم بقى، اللي هو هنفك الطلمبة ونطلع ترس منها كالآتي. ادي المفتاح كده، وادي التاني. طبعا انا يعني مجهزها بحيث انك تبقى سهلة على طول، تعرف ما تاخدش وقت. اهي تطلع كده الكفر، هيطلع البليد ده، وطبعا ممكن ازق ده يطلع هنا معايا البليد مع ترس هنا العمود، ويطلع الترس الصغير ده. طيب كل اللي انا هعمله كالآتي، ان انا همسك هذا الترس كده وهبدأ اقيس الغرف بتاعته. طب انا دلوقتي عايز اقيس حجم الغرفة. هي فين الغرفة الاول؟ قول لي كده فين الغرفة؟ اوعى تقول لي اسنان الترس. مالها اسنان الترس؟ الغرف هي المسافات الفاضية بين الاسنان. يعني لو دي الاسنان اهي، يبقى هي دي الغرفة اللي شايلة الزيت بتاعتي، وده اللي انا عايز اقيسها. طب من تعريفنا السابق يعني ايه الحجم الهندسي اللي وضحناه في الفيديو اللي فات، ارجع له اهو، اللي هو بتاع اسئلة المقابلات، ارجع له ده هتلاقي فيه يعني ايه الحجم الهندسي. هو مقدار ما تحمله هذه الغرف كلها لما عمود الطلمبة يلف لفة كاملة. يبقى من الاخر انا عايز اعرف حجم هذه الغرف قد ايه. طب استنى كده، طب ما هو حجم غرفة واحدة زي بقية حجم الغرف، صح كده ولا لأ؟ يبقى بالتالي لو انا حسبت مساحة واحدة اقدر اعرف بقية او حجم غرفة، يبقى هضربها في عدد الغرف يبقى عرفتها. طب المشكلة بقى، يلا يا حلو وريني بقى هتجيب الحجم ازاي. ايوه، ناس قاعدة تقول نقعد نجيب الشكل الغرفة ده عامل زي كأنه مثلث، ناس ايوه، واحد تاني بيقول شبه منحرف، مش كده؟ طب استنى كده، يلا فكرت ولا لا؟ هو انت عايز ايه بالظبط؟ انت عايز حجم الغرفة دي، صح؟ طب ما هي الغرفة دي بص لي كده، فيها فاضي وفيها مليان اللي هو السنة نفسها. تخيل ان هو ايديا كده اسنان اهي من الجناب، فانت عايز الحجم الفاضي بس، وتسيب المليان، وتاخد الفاضي تسيب المليان. طب يا سيدي ما تريح دماغك، ما تاخد الفاضي والمليان كله كأنه حلقة، خلاص. ولما تطلع المساحة بتاعتهم ديت، قوم قاسمها على 2، حيث ان الفاضي زي المليان، فاقسم على 2 يطلع لك حجم الفاضي هنا. طب بس انت قسمتهم على 2، استنى كده، هو اللي معاك ترس واحد ولا ترسين؟ ايوه، ترسين معشقين في بعض. فزي ما الترس ده له فاضي ومليان، فانت هتقسم على 2 عشان تطلع الفاضي بس. طب ما انت عندك ترس تاني فيه فاضي ومليان، فانت عايز الفاضي بتاعه هو كمان، فتقسم على 2. طب ما اللي يخليك وبعدين ترجع تضرب في 2. فبدل ما تقسم على 2 وتضرب في 2، شيل الاتنين وخد المساحة الحلقية كاملة كما هي. ويبقى في هذه الحالة المساحة اللي هتطلع لك بتاعة هذه الحلقة اللي هي باينة قدامك دلوقتي، اللي انا بوريها لك بتاعة الأسنان، هي دي المقاس بتاع حجم الغرفة. بس استنى، ده المقاس ده دي مساحة فقط، امال فين بقى عمق السنة؟ صحيح، ده انا اضربها كمان في العمق بتاعها اللي هو عمق الترس ده. يبقى كده عرفت حجم الغرف اللي شايلة زيت لما عمود الدوران بتاع الطلمبة ديت يلف لفة كاملة. يبقى كده عرفت الحجم الهندسي. تعالوا نشوف القياس بيتم ازاي. في الترس ده اول حاجة بقيس القياس بتاعي للقطر الخارجي من بره اهو. بجيب البوكليس كده، بصوا يعني برضو عشان دقة القياس هوريها لكم هنا في الصورة اهي، مصورها وموري لك ازاي القياس تقيس على التب او القمة بتاعت الاسنان. اوعى تعمله بالعرض عشان البعد ده هيختلف شوية. بص كده لما الترس ريح، بص بقى لما اجيبه على القمة بيفتح سنة اهو، يعني ما تخليهوش يبقى فاتح، بتجيبه على القمة مع القمة. خلاص، ادي واحد، يبقى ده القطر الخارجي. بجيبه واسجله زي ما انت شايف كده، طلع وليكن 37. خلي بالك ملحوظة مهمة قوي، سجل القراية بالملي مفيش مشكلة، بس لما تيجي تحط هذه القراية وتعوض فيها
عوض فيها على طول بالسنتي، يعني 37 تحولها الى سنتي يبقى كام؟ 3.7 سنتي. ليه؟ عشان لما تعمل الحسبة وتضرب القيمة بتاعتها يطلع لك الناتج على طول بايه؟ بالحجم الهندسي، بالسي سي مباشرة، ولا تحتاج تحول من ملي بقى مكعب الى سنتي مكعب وتقول اقسم على 1000 ولا اضرب في 1000 ويطلع الدنيا مبهوقة معاك. فخلاص كده من الاخر خدها زي ما بقول لك. فال37 اللي احنا خدناهم بره دول هيعملوا 3.7. ثم اجي اقيس العمق او الترس الداخلي من جوه اهو كده بالمنظر ده، فبقيس لي القيمه من جوه اهي، يعني هتكون باينه برضو، هبينها لك هنا على الصوره. يبقى كده القرايه بتاعتها طلعت حوالي تقريبا 2.3. يبقى ده العمق الداخلي. يبقى انا قست كده المساحه القطر الخارجي اللي هو الدي كابيتال والقطر الداخلي الدي سمول. فاضل بس ناخد مقاس البعد بتاع الترس ده اهو، اللي هو العرض بقى بتاعه، بقيسه كده بالمنظر ده وبظبط البوكليس على عرض السنه بتاعتي فيطلع لي القيمه على طول مباشره بالملي، وليكن 25 ملي، يبقى هي هحولها الى 2.5 سم. خلاص بسيب بقى البوكليس وامسك بقى آلة حاسبة كده معايا واجي احسب ايه اللي انا كنت عايز احسبه. الاريا بتاعت المساحه الحلقيه دي هي عباره عن ايه؟ اريا المساحه الكبيره ناقص اريا المساحه الصغيره. طب اريا المساحه، ما هي اريا المساحه يعني مساحه المساحه، اذا مساحه الحلقه هي عباره عن ايه؟ مساحه الحلقه عباره عن المساحه الكبيره ناقص المساحه الصغيره، والمساحه الكبيره ناقص المساحه الصغيره ايه اللي مشترك بينهم؟ الباي على 4. يعني من الاخر القانون بيساوي الاريا الحلقيه دي تساوي باي على 4 في افتح قوس دي كابيتال سكوير ناقص الدي سمول سكوير، ويبقى هو ده الناتج بتاعها. هتحط بقى ناتج هذه القيمة تحتها وناتج هذه القيمة، يطلع لك الاريا زي ما انت شايف كده حوالي 6 وشوية زي ما هي ظاهرة قدامك. هذه القيمة بقت دي الاريا بتاعت هذه الحلقة، اضربها في عرض السنة اللي احنا خدناه من شوية 2.5، يطلع الإجابة حوالي 16.5 تقريبا سنتيمتر مكعب. وهذا هو الحجم الهندسي لهذه الطلمبة بالسي سي أو الجيومتريك فوليوم بالكيوبيك سنتيمتر. ماشي كده؟ إذا نقدر نلخص أبعاد الطلمبة اللي احنا قسناها والمواصفات بتاعتها إزاي بقى؟ أول حاجة هنقول الحجم الهندسي بتاعها 16.5 سي سي، وطبعا لو فرقت كسور من الملي مش هتفرق كتير، يعني انت بس بتقرب عشان توصل لأقرب رقم ستاندر في الطلمبات اللي هي موجودة عندك. ثم عرفنا قطر فتحة الزور وهو حوالي 82 ملي، ثم فتحة السحب اللي هي الكبيرة 1.1/16 بوصة، وفتحة الطرد هي عبارة عن 7 تتمان بوصة، وشكل العمود اللي هو السبلاين. وكده يبقى عرفت تجهز كل بيانات الطلمبة. تقدر انك انت تطلبها من اي شركة موردة وتقول لهم انا عندي المواصفات بتاعة هذه المضخة هي 1 2 3 اللي احنا قلناهم دلوقتي. فاللي مثلا من شركة ريكس روس هيقدم لك البديل، اللي من شركة باركر يقدم لك البديل، من ايتون الى اخره، كل واحد هيقدم لك البديل الخاص بيه من شركته. كده يبقى عرفنا مواصفات المضخة كاملة. طبعا من الكتالوج هتقدر تعرف بقى رينج الضغوط والسرعات اللي تقدر تشتغل عندها هذه المضخات، لكن عموما يعني بشكل عام المضخات الترسية بتشتغل لحد رينج 200 بار، اما السرعات فهي لحد 2500 ار بي ام او لحد 3000 رينج السرعات اللي ممكن تعمل فيها هذه المضخات. فتقدر في الحالة دي تحصل على المضخة البديلة. لكن لحسن الحظ وعشان تتأكد انت وهو من ان البيانات والمعلومات اللي انا قلتها صحيحة، فوجئت بعد ما خلصت الطلمبة ان لقيت عليها كتابة وكود محفور عليها. لو مش واضح طبعا هظهره لك هنا، فحضرتك بقى مطالب انك تعمل لي تاخد الكود ده وتدخل بيه على النت وتطلع مواصفات الطلمبة، وهل هي هتكون مطابقة للي احنا طلعناها بايدينا لما فكينا الطلمبة ولا لا. ولا طبعا هتقول لي بقى لا انا مش عارف بقى اعملها لي بالمرة، قاعد انا فضيلك انا بقى، مش كده؟ اتفضل حضرتك تعملها
وتقول لي هل هي الطرمبة ديت مظبوطة ومطابقة للطرمبة اللي احنا طلعنا مواصفاتها ولا لا، ومنتظر اجاباتكم في التعليقات، لان طبعا الحقيقة الوقت مش هيسمح وهندخل في وقت هيطول اكتر من كده، فانا مش عايز اطول قوي الفيديو عن كده. ممكن اللي مش عارف ازاي يطلع الكود ممكن نعملها له فيديو تاني، بس لو سمحت بعد اذنكم لازم تبذل مجهود شوية وتشتغل، عشان هو ده صميم عملك، سواء مهندس صيانة او كنت مهندس مبيعات في اي شركة من الشركات، او انت مهندس حتى بتشتغل في مجال الهيدروليك. لازم تبقى عارف ازاي تطلع مواصفات المضخة، سواء بتطلعها بايديك في عملي من الواقع او بتطلعها من كتالوج هي موجودة فيه. ماشي كده الحل؟ وإلى هنا تنتهي حلقة اليوم. وما تنساش لو عجبك الفيديو تعمل ايه؟ تدعي لنا دعوتين، وإن شاء الله أشوفكم على خير في الحلقة اللي جاية. السلام عليكم.